Bonjour chers élèves, aujourd'hui on va faire la correction des exercices de la leçon équation, page 124. On va commencer. Résoudre les équations d'inconnu x suivantes. On a les équations suivantes. غادي ناخدو هاد المعادلات ديال تيتا x plus 5 est égal à 12. غادي نخدموها x زائد 5 est égal à 12. x تساوي 12 ناقص 5. x تساوي 7. نقول أن المعادلة الحل ديالها هو الحل ديال 7. نشوف المعادلة تيب بي. x زائد 8 يساوي 3. x زائد 8 يساوي 3. x يساوي 3 ناقص 8. x يساوي إشارة أكبر عدد اللي هو 8. 8 غنقصوها من 3 غتعطينا 5. دونك x يساوي لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون اس تساوي لينا موان 5. نشوفو بتيت سي. x ناقص 7 تساوي 5. x ناقص 7 تساوي 5. x تساوي 5 زائد 7. اللي تيغير المكان ديالو تيغير الإشارة ديالو. x تساوي 7 زائد 5 يساوي 12. دونك اس الحل ديال المعادلة هو 12. وصلنا لهاد المعادلة بتيت دي. x ناقص 2 تساوي ناقص 9. x ناقص 2 تساوي ناقص 9. الحل ديالها كما يلي: ناقص 9 زائد 2. x يساوي ناقص 7. إشارة أكبر عدد اللي هي سالبة نقوم بعملية الطرح العادية. 9 ناقص 7 9 ناقص 2 غتعطينا 7. إذن لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديالنا هي ناقص 7. هذا هو حل ديال المعادلة ديالنا. نشوفو l'exercice numéro 3. Résoudre les équations d'inconnu x suivantes. عندنا بتيتا x plus 3,4 égale à 16,8. غادي نخرجو هاد المعادلة بتيتا اللي هي x plus 3,4 تساوي 7,8. غادي نخرجو هاد المعادلة. دونك x تساوي لينا 7,8 ناقص 3,4. لا سوستراكسيون ديال هاد الأعداد بيناتهم غيعطينا 4,4 موجب. علاش؟ حيت الإشارة ديال العدد الكبير موجبة. دونك لا سوليسيون هي 4,4 هو حل ديال المعادلة ديالنا. غادي نشوفو بتيت بي في l'exercice numéro 3. عندنا x زائد 0,9 تساوي 3,7. x يساوي x زائد 0 في هاد المعادلة 9 تساوي 3,7. هذه هي المعادلة ديالنا. دونك x تساوي لنا 3,7 ناقص 6,9. x تساوي لنا غتخرجنا ناقص. علاش؟ أكبر عدد هو 0,9 عنده الإشارة سالبة غادي نحطوها. الفرق لا سوستراكسيون بيناتهم غتعطينا هي 3,2 3,2 هو الحل ديال المعادلة ديالنا. كان هذا هو الحل ديال هاد المعادلة. غادي نشوفو بتيت سي. في بتيت سي عندنا x ناقص 2,4 يساوي 8,3. x ناقص 2,4 يساوي 8,3. نجاوبو على هاد المعادلة ديالنا اللي باللون الأخضر. x تيساوي لنا 8,3 اللي تيغير المكان ديالو تيغير الإشارة ديالو. دونك غتصبح العدد موجب 2,4. x يساوي غنقومو بعملية الجمع بين هذين العددين. المجموع ديال 10,7. كان هذا هو حل
ديال المعادله ديالنا. هذا هو الحل ديال المعادله ديالنا. الان غادي ندوزو بتيت دي. عندنا المعادله ديال اكس ناقص 4.8 يساوي ناقص 11.6. تنجزو في التمارين ديال Univers Plus باج 124. باج 124 يعني غادي نجوزو هاد المعادله. x يساوي ناقص 4.8 يساوي ناقص 11.6. الحل ديال هذه المعادله كما يلي. تنفوتوا هذا العدد عند الاعداد في جهه والمعالم في جهه كما تنسبق وتنشرح لكم. اللي عنده الاشاره الموجبه تيولي سالب، اللي غير المكان ديالو تغير الاشاره. عندنا اشاره سالبه يعني غتصير موجبه. فاصله 8 x يساوي، نقوم بعمليه الطرح. غيكون عندنا الاشاره سالبه لان اكبر عدد اشارته سالبه. 6.8 وهو هذا هو الحل ديال المعادله ديالنا. ناقص 6.8 كان هذا هو الجواب ديال ليكزارسيس ديالنا. فبالنسبه لبتيتا جبرنا الحل ديالها هو 3.7 هو 4.4. بالنسبه لبتيت بي وجدنا الحل ديالها هو ناقص 3.2. بتيت سي وجدنا الحل ديالها هو 10.7. اما بالنسبه لبتيت دي فالحل ديالها كان هو ناقص 6.8. غادي نمروا l'exercice numéro 4. l'exercice numéro 4. Exercice numéro 4. Dans chacun des cas, trouvez A. Θ A plus 5 est égal à 7. On a cette équation. A زائد 5 تساوي لنا 7. خصنا نوجدو A. فسهل. A بحالها بحال X يعني غادي نحاولوا أننا نمروا هذا العدد الطرف الآخر وغيغير الإشارة ديالو. دونك A تساوي لنا 7 ناقص 5 غتبقى لنا هي 2. دونك حل المعادلة هو 2. الحل ديال المعادلة ديالنا هو 2 و A هو العدد 2 اللي تنحوسو عليه حيت هما طلبوا منا أننا نوجدو العدد A. غنشوفو بتيت بي. عندنا A زائد 12 تساوي 15. A plus 12 est égal à 15. A plus 12 est égal à 15. مطلوب منا أننا نوجدو A. يعني 15 ناقص 12. 15 ناقص 12 غتعطينا هي 3. هذا هو العدد اللي تنحوسو عليه. تنخليوه فحال هكا اولا تنديرو هذا هو حل ديال المعادله. Petite c. 3 plus a est égal à 5. 3 plus a est égal à 5. a تساوي 5 moins 3. a est égal à 2. هذا هو الحل ديال المعادله ديالنا. ما طلبوش منا ان نكتبوه بهذه الطريقه ولكن غادي نأطرو. هذا هو الجواب. a تساوي 2 حيت قالنا نوجدو a تساوي 2. وصلنا لبتيت دي. بتيت دي 4 تساوي 12 ناقص a. 4 تساوي 12 ناقص a. الحل ديالها غنوجدو a تساوي 12. غنبدلو المكان ديال a غيولي موجب وغادي نبدلو المكان ديال 4 يولي سالب. دونك a تساوي لينا 12 ناقص 4 هي 8. دونك الحل ديال a هو 8 هو المطلوب منا اننا نوجدوه. الا بغينا نأطرو الحل ديال المعادله هو 8. وصلنا لبتيت e. 3 est égal à moins 10 plus a. 3 est égal à moins 10 plus a. خصنا نوجدو a. دونك a تساوي لينا 3 زائد 10. غادي نحولها ناقص 10 للطرف الاخر غتولي موجبه. دونك a يساوي 13. هذا هو علاش نحوسو اس. حل ديال المعادله تساوي لنا 13.
وصلنا لإف. أ ناقص 5 تساوي 2. أ ناقص 5 تساوي 2. الحل ديالها على هذه الطريقة. 2 حولوا مكان 5 غيولي موجب. أ تساوي 5 زائد 2 تعطينا 7. إذن هذا هو المطلوب منا أننا نوجد القيمة ديال أ. الحل ديال المعادلة هو 7. Exercice numéro 5. Sans les résoudre, indiquez les équations qui ont la même solution. بدون حساب بدون كالكول غادي نوجدوا المعادلات اللي عندهم نفس الحل، فغير غنتابعوا وغادي نلقاوهم بكل سهوله. فعندنا مثلا عندنا هاد بسيطه x ناقص 3.70 تساوي 81.12، فهي نفسها ك ناقص 3.70 تساوي 81.12. فقط نبدل x بك، يعني ك غتساوي لنا واحد الناتج غيكون هو نفسه ديال x، يعني ان a تساوي بحالها بحال بي. وكذلك غنشوفوا واش هي نفسها ديال دي. غادي نلاحظوا كموجب يعني x موجب ناقص 3.70 هي ناقص 3.7 تساوي 81.2 هي 81.2. غير ضفنا واحد جوج اصفار، يعني a و b و d عندهم نفس الناتج، يخرج لينا واحد نفس العدد غيكون في النتيجه. غادي نشوفوا f. بالنسبه لاف عندنا حنايا كموجب وهذا موجب، هذا سالب وهذا سالب، نعم ما كاين مشكل، ولكن في الناتج كان عندنا هذا موجب ولكن هذا ولا سالب، دونك ماشي فحالهم. غادي نشوفوا هذا عندنا x موجب هذا موجب هذا سالب نفس العدد سالب يساوي واحد العدد موجب يساوي واحد العدد موجب. اذا a و b و d و e غيعطونا نفس سوليوشن، غيعطونا exercice numéro 6. Résoudre les équations suivantes. On a petit a 39,8 moins x est égal à moins 21,53. غنديروا الكالكول لهاد l'équation. فعندنا بسيطة هي 39.8 ناقص x تساوي ناقص 21,53. الحل ديال هاد المعادلة غيكون على هاد الشكل. عندنا ناقص x سالب، دونك نمروه للجانب الآخر. خليو 33.8 غنجيبو عندها العدد الآخر 21.35 يساوي x. غادي نبدلو المكان ديال x، دونك x تيساوي لينا المجموع ديال هاد العددين غيساوي لينا 61.33 61.33. وكان هذا هو الحل ديال المعادلة ديالنا. عندنا هاد المعادلة هادي ب إيكالا ناقص 36 ناقص زد إيكالا 77. غادي نوجدو زد تيساوي لنا 77. زاد غادي نحولوه يبدل المكان ديالو، يعني غيولي موجب. غنخليو ناقص 77 زائد 36 غيبدل المكان ديالو، يعني غيبدل الاشاره ديالو. زاد غيبدل المكان ديالو و77 غتبدل المكان ديالها، دونك زاد غيولي موجب و77 غتولي سالبه، وناقص 36 بقات في المكان ديالها، يعني غتبقى محتفظه على نفس الاشاره. دونك زاد تساوي لينا غادي نعملو بناقص ونديرو 77 زائد 36 ونجمعو هاد العددين، غادي نحصلو على زد يساوي ناقص 113. هذا هو حل ديال المعادله ديالنا. عندنا هاد المعادله ديال بتيت سي 17 يساوي ناقص 57 ناقص اكس اللي هي هادي، يعني غادي نوجدو اكس سالب، غادي نبدلو ليه المكان باش يولي موجب، دونك غنبدلو ليه المكان وغتبقى ناقص 57 في المكان ديالها، و17 غيبدل المكان ديالو غيولي ناقص 17. دونك اكس تساوي لينا 57 زائد 17. غادي نجمعو ما بين هاد العددين ولكن تنحتفظوا بنفس الاشاره السالبه، غادي نحصلوا على ناقص 74. اكس يساوي ناقص 74. هذا هو حل المعادله ديالنا. عندنا المعادله بتيت سي 17 يساوي ناقص 57 ناقص اكس.
دونك عفوا نجزناها، غادي نمرجو بتيت دي ناقص 804 اللي هي هادي فاصلة 9 تساوي 21.05 ناقص اف. المطلوب منا اننا نوجدو اف يساوي، غنبدلو ليه المكان ديالو باش يولي موجب. دونك 21.05 عندنا هذا عدد سالب غيولي موجب زائد 804.9. غادي نجمعو ما بين هاد العددين باش نوجدو القيمة ديال اف. غادي نحصلو على القيمة ديال 825.95. هذا هو الحل ديال اف. دونك غادي نفوتو l'exercice numéro 7. Dans chacun des cas trouver x. نشوفو بتيتا 8x تساوي 32 8x تساوي 32. إلا بغينا x فتنتخلصو من العدد اللي حداها تنقسمو عليه في الطرفين بجوج. دونك غادي نختزلو به، غتبقى عندنا x بوحديتها 32 على 8 و 32 هي 8 في 4 على 8. غادي نختزلو ب 8. دونك x تساوي لينا 4. هذا هو حل ديال المعادلة 4. غادي نشوفو بسيت بي 10 x تساوي 2. 10 x تساوي 2. خصنا نتخلصو ب x. باش نتخلصو من x نقسمو عليه، نقسمو على نفس العدد في طرفين بجوج. دونك غنقومو بعملية الاختزال. x تساوي 2. 10 هي 2 في 5. تنقومو بعملية التفكيك. نقومو بعملية الاختزال. x تساوي 1 على 5. هذا هو الحل ديال المعادلة ديالنا. واخر شيء عندنا سي هي 7 تساوي 2 x. 7 تساوي 2 x. خصنا نوجدو القيمة ديال x غنقسمو على 2 هنا وهنا في كلتا الطرفين، نختزلو ب 2 تساوي 7 على 2. هذا هو الحل ديال المعادلة ديالنا في التمرين رقم 7 ليكزارسيس نيميرو 7. كان هذا هو الجواب ديالنا.